السلام عليكم. كيما راكم تلاحظوا هنايا، كاين اللي يسموه الهندي وكاين اللي يسموه كرموس النصارى. هذا خاوتنا فيه واحد الفيتامينات، وكاين اللي متذوقين منه. هذا يحسبوا فيه 120 ألف للكيلو، يبيعوه لصحاب l'anémie. حنايا ربي يبارك لنا في هذا المنتوج، كان غير شوية هكا، شوف ربي شحال بارك فيه، ولا عندنا بزاف منه. الناس اللي مرض ب l'anémie، مخصوصين vitamine C، فيتامينات في ال corps تاعهم، ويحتاجوا هذا الهندي، مرحبا بكم خاوتنا، مجانا. دعوة الخير، هذا ما كان، رانا في شهر رمضان، دعوة الخير، واتصلوا بنا في الصفحة. ها هو كيفاش يجي داير من الداخل، واللي تذوقوه ويعرفوا الفوائد تاعو ماذا بيهم يكتبوا لنا في تعليقات. الطعم تاعو شوية قارص شوية حلو. الله يبارك. وفي الاخير شكون يعرف هاد العشبة واسمها؟ رمضان مبارك. السلام عليكم، مرحبا بكم.